هتزعل مني لو اول كلمة في المقطع ده قلتها لك بطل انتخى. كتير من الناس يا جماعة يعني لما بتشوف ناس مجتهدة وشغالة على نفسها وبتطور في شخصيتها تقول هو عمل كل ده امتى؟ ناس كتير بتكون مليانة حقد على اي انسان ناجح، بيحسدوه لان هم مش قادرين يبقوا زيه، واحيانا بيكون اللي بيحسد الناجح ده هو اصلا عبارة عن كتلة من التلج، انسان كسول. اي والله يا جماعة انا حبيب قلبي مش جاي ازعلك ولا جاي اجرح مشاعرك، انا جاي افوق نفسي ونفوق كلنا مع بعض. في ناس يا جماعة عاملة زي التلج، كسولة، واقف مش بيتحرك، عايز كل حاجة تيجي لحد عنده. كان في اعلان عربيات قديم يا جماعة بس كان ظريف جدا كان بيقول دخل بالشيفروليه واحنا قاعدين وخرج بالشيفروليه واحنا قاعدين، خليهم كده لسه قاعدين، هما لسه قاعدين عمرهم ما يتحركوا. بعضهم قال الحظ لمن يصنعه، يعني الفرص ما بتجيش غير اللي بيستحقها. يعني في 1000 واحد التفاحة وقعت على راسه، نيوتن هو اللي عمل قوانين الجاذبية اللي قلب بيها تاريخ البشرية. ازاي؟ اصنع فرصتك، اجري ورا حلمك، بإذن الله هتوصل. لما المهاجرين وصلوا المدينة، الأنصار عن حب وإيمان كانوا بيقسموهم كل حاجة حرفيا يا جماعة، الأكل بيقسموه، اللبس، التجارة، البيت، حتى الزوجات. كان يعني بعض الصحابة من الأنصار مستعد انه يطلق مراته، حبيبته، شريكة حياته، لمجرد ان له اخ من اخوانه المهاجرين هو بلا زوجة. انت متخيل؟ يعني انت متخيل ممكن العواطف وصلت في هذا المجتمع لدرجة ايه؟ سيدنا عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه لما وصل المدينة، النبي عليه الصلاة والسلام اخى بينه وبين سعد بن الربيع اللي عرض عليه اسمه اهله وماله. انا راجل، سعد بن الربيع كان اغنى واحد في المدينة، بعد ما اتقتل بقى اغنى واحد بعده ابو طلحة زوج ام سليم، فده كان واحد مالتي مليونير. لكن عبد الرحمن بن عوف كان شعلة نشاط، حركة وذكاء، التراب في ايده بيتحول لذهب. انا مش عايش في جلابيه حد، انا مش هتسند على حد، ممكن الناس تساعدني ولكن انا عارف ان انا لو نزلت في سوق الحياه واشتغلت الله هيفتح عليا. وهو ربنا وربكم، ربنا اللي فتح على الاغنياء ما يفتحش عليا ليه؟ ربنا بيفتح على اللي بينزل. انزلي. سيدنا عبد الرحمن بن عوف ما كانش كسلان ولا منتظر حاجه من حد، كان ممكن ياخد له 3 4 مليون من سعد بن الربيع وباسم الاخوه في الله ويعيش ياكل بقلاوه، انما هو عنده ايمان انه رزقه في خطاوي هيخطيها صح مع توكله ويقينه بالله. دعا لسعد بن الربيع وقال له بارك الله لك في اهلك ومالك، يا رب الخير في حياتك يزيد. انا ماليش غير طلب واحد بس، انا عايز منك طلب واحد صغير بس. سعد بن الربيع طب عايز ايه؟ انا عارض عليك 3 4 مليون جنيه، انت مش راضي، انا عايز طلب. ايه الطلب ده يا عبد الرحمن يا ابن عوف؟ قال له دلني على سوق المدينه. ايه الجمال ده يا اخوانا؟ هم دول اللي صنعوا الحياه. عايزين نبطل انتخى، عايزين نبطل كسل، عايزين نكافح، عايزين ننزل ونشتغل. اما بشوف طلبه خارجين من سنتر دروس بقول له ذاكر يا ابني انت وهو، المذاكره عباده. اما بشوف شاب داخل الجيم بقول له اوعى تقطع الجيم عباده. والله يا جماعه انا عايز اقول للناس يا جماعه والله الصلاه والصوم زي ما هم عباده، المحافظه على الصحه عباده، ونزول السوق والتجاره والمذاكره وانك انت تبقى امين في شغلتك، كل ده عباده. ود الذين كفروا لو تغفلون عن اسلحتكم. ربنا ما قالش عن صيامكم وقيامكم، زي ما ربنا اتكلم عن ان المؤمن لازم يبقى بيرفكت في الدين، ربنا اتكلم على ان المؤمن لازم يبقى نمبر 1 برضه في الدنيا. دلني على سوق المدينه. انا متخيل سعد بن الربيع الانصاري وهو بيبص له، انت بتتكلم بجد؟ ايوه اديني الصناره، انا هصطاد لوحدي، انا مش مستني سمكه من حد، سيبني انا هتحرك للفرصه، انا عارف الطريق وربنا معايا، انا بس هتحرك في الطريق الصح، انا هحط رجلي في الطريق الصح، انا هصنع الفرص بإذن الله لحد ما انجح. وفعلا بعد فترة وجيزة، بعد فترة بسيطة، كان من أكبر وأغنى تجار المدينة. الخلاصة عبد الرحمن بن عوف في صحيح البخاري بيقول ظننت اني لما نزل سوق المدينه لو رفعت حجرا لوجدت تحته ذهبا او فضه. انا تقالي في الاخر ان لو لقيت طوبه وشلت الطوبه هلاقي سبيكه ذهب تحت الطوبه. هو ده ربنا يا جماعه، ده مش عبد الرحمن بن عوف، ده مش عقليه عبقريه بالتخطيط، ده ربنا اللي وعد كل انسان هينزل وهيكافح. عايزين نبقى ناجحين، نفسنا نبقى شعوب ناجحه يا جماعه، نفسنا نبقى شباب ناجح. انا نفسي تبقي ناجحه، نفسي تفكر في مستقبلك، نفسي تفكر في مصلحتك، نفسي تفكر في
بكره. نفسي تعمل حساب لما يبقى عندك 60 سنه ولما يبقى عندك 70 سنه. شيخ حرام عليك يا شيخ، هو ده كلام المشايخ؟ والله العظيم ده كلام الدين، والله العظيم ده كلام القرآن والسنة. والله نجاحك في الدنيا هينجحك في الدين. وأكبر سبب لعدم نجاح كثير من المتدينين إنه يبقى داعية في الدين إنه أصلا مش ناجح في الدنيا. الخامة وحشة، القماشة مش حلوة. يعني عايز أقول لك بطل أنتخة، امسك في الفرصة لما تجيلك، اعمل منها عتبة لفرصة تانية أكبر منها، والله ربنا ما هيسيبك في ولا خطوة. صفحة كاملة في المصحف أنا عايزين ناخدها كده نبروزها ونحطها في كل زاوية ونقول دي آداب الطريق إلى الله. الأول القرآن يعمل تعريف بالتشريف، يقول ولقد آتينا لقمان. ليه ما قالش ولقد أعطينا لقمان الحكمة؟ إذا قال الله أعطى فللمعطى حق التملك، يتصرف حيث يشاء. ولذلك لما جه عند سيدنا سليمان قال له هذا عطاؤنا فمن او امسك بغير حساب. فلما عطى سيدنا النبي الكوثر قال له إن اتيناك ولا اعطيناك؟ اعطيناك يعني بتاعك، اعطى له التصريف في الكوثر. يبقى دي مواهب الله تكرم بيها على عباده وملكهم اياها. وملكهم ايه؟ ميجي عند اتيناك بقى مواهب تكرم الله بها على عباده ليقوموا بوظائف الشكر لها، مش ملكهم. ودائما يستخدم آتيناك مع المعاني وأعطيناك مع المعاني والمباني. كل المنح التي تضاف إلى فعل أعطى كلها من الله للعبد للتصرف، أما آتى فليس للعبد فيها تصرف. المجالي الثمانية اللي اختارهم سيدنا لقمان ليكونوا أصول للتربية المحمدية، للتربية الربانية، عشان نخلق أجيال ناجحة وعشان نوصل لسعاداتنا في بيوتنا ونشوف ولادنا تقر بيهم عيوننا وعين سيدنا النبي. علينا أن نقف هذه الوقفة مع ذلك الحكيم. إذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني. قبل ما تربي ابنك عايزاه يذاكر خليه يحبك، والله ما تحتاج تحلف عليه. كل ما تكلم ابنك نديله بأحب الأسماء علشان ما يبعدش عنك. خلي الكلمة بتاعتك وانت بتناديله حضن. تعرف تعمل كده؟ فلسفة التعايش مع ولي. خلي انت كمان خلي بنتك تحس انها امها من اولياء الله. بلاش الولاية بتاعتك تبقى على السجادة بس، لا، ما لم خيركم خيركم لأهله. خلي زوجك يحس انك من الصالحات، خلي زوجتك تحس انك ولي من اولياء الله. هنعرف ده في المعاملات مش في التسبيحات. 2 يا بني. واول حاجة عايزين نتعلمها ونعلمها غيرنا واولادنا، لا تشرك بالله. ان الشرك كان المفروض لذنب عظيم، لان انا ذنبي بقى عملته في حق ربنا. قال لك عند الشرك ما اعتبرناهوش ذنب. ان الشرك لظلم عظيم. قال لانه سماء ذات ابراج وارض ذات فجاج، الاثر يدل على الاسير والبعر يدل على مش محتاجا لان رب غيره. كيف استدل عليك بما هو محال ان يصل اليك؟ ايكون لغيرك من الوجود ما ليس لك حتى استدل به عليك؟ وما فيش حاجة تدل عليك أكتر من إن أنت موجود. إن الشرك لظلم. ظلم لمين؟ لنفسك. لأنك يا حضرة العائل يا خليفتنا في الأرض اللي ما سجدلكش طلعناه من رحمتنا، كيف تسجد له؟ يبقى ظلمت مين؟ أهنت نفسك، لأن إحنا عملناك ملك على المملكة. اللي أبى أن يسجد لحضرتك أخرجناه من حضرتنا، فكيف بعد أن نعانده فنخرجه ونطرده أن تلهث وراءه وتذهب إليه وتطيعه وتجعل منه ربا؟ يبقى ظلمت مين؟ ظلمت روحك، أهنت نفسك. أما بالنسبة لنا فاعبد ما شئت، إن الله غني حميد. يا بني لا تشرك بالله. والشرك مش مقتضاه أن نعبد صنم فحسب. ممكن تكون الصلاة اللي بتصليها شرك. ليه؟ أنا قلت زمان كفى بالمرء جهلا أن يعبد الله بعبادة ووجهه للخلق. كفى بالمصلي جهالة
أن يعبد الله بعبادة وهو يطلب بها غيره. اوعوا الرياء. كم أهلك الرياء؟ همم التلفت إلى الناس، زهو الكرامات، الحديث عن بهرات الخلق بيك. خد بالك، إن الشرك لظلم عظيم. حط ببالك وانت بتعبد ربنا: واصطنعتك لنفسي يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. وبعدين يجي نقل بقى القرآن، يعمل نقلة عجيبة كده. هننقل من لقمان، راح ربنا تاني بيتكلم: ووصينا الإنسان إيه ده؟ طب ما تخلي لقمان يكمل يا رب وبعدين يعني. قال لا، لأن لقمان الحكيم كان من حكمته أن علم ولده ما عليه لله من واجبات، فواجه الله ذلك الذوق أن يتجلى على كل ولد أن يعرف قدر أبيه، ثم قدم في ملاطفة الوالدين. كان ما قالش ووصينا الإنسان بأبويه، كان الأبوة تقتضي أن أنا أقدم الذكور. قال ووصينا الإنسان بوالديه عشان نبدأ بالست اللي ولدت من الولادة. ووصينا الإنسان بوالديه وبعدين مباشرة ينقل على الدور الأمومة. شفتوا أب بيقول لابنه: يا واد أمك تعبت فيك، يا ابني أمك ست محترمة. عشان كل أب يتعلم الذوق وهو بيتكلم ابنه، ما يهنش أمه قدامه، ما يسفهش من شأنها. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه. طب وأبوه ما جابش سيرة أبوه خالص، قال لأن دور الأب ظاهر، هات يا بابا خد. إنما دور الأمومة، هو أنا شفتها لما كانت حملاني؟ ما شفتش حاجة، أنا شفت اللي بيديني دلوقتي. الأب بيوصي ابنه بالتوحيد، يجي ربنا موصي كل ابن بالآباء. حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي. كان لقمان ايه الحكمة بتاعته؟ كانت حكمة ايه؟ الشكر. تدخلنا بالقرآن في حكمة لقمان وهو يعظ ابنه في الشرك ألا يقترب الشرك. فكان لقمان من حكمته الشكر، فأردنا أن نكمل شكر لقمان بأن يقم كل ولد لولده بالشكر، لأنه لم يحمدني من لم يحمد من أجريت النعمة على يديه. خلي بال سيادتك، ليه قال أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير؟ قال لأنك لو قلت لله الحمد لله لا تكمل، يتبقى الفضل لوالديك، فإذا شكرتهما كأنك قد خلصت توحيدك لله، حتى يبقى الجميل لله بس، لأنك شكرتهم في الدنيا وصحبتهم معروفة، أديت برهم لله، فالله سبحانه وتعالى يكافئهم ويكافئك، ويبقى جميل عليك لله وحده. وده من كمال التسليم. والشرك هي مقلوب كلمة شكر، لذلك بعضهم عرف الشكر بأنه العجز عن الشكر. التوحيد في مقدمة الشكر هو ألا تستطيع الشكر. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف. طب قال له أمر بالمعروف قبل ما تصلي، كأنه بيقول صلي الأول، أقبل على نفسك وصلحها الأول، وبعدين يلا تعالى ما تأمر. إحنا بقى بنأمر بالمعروف قبل ما نصلي. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور ولا تصعر خدك للناس. شوف التواضع. ولا تمشي في الأرض مرحا، يعني ما نفرحش، بالعكس. فضحكت فبشرناها، اضحك وافرح، لا افرح في محله، لكن ما تفرحش بنفسك، افرح بربك. إذا رأيت ثناء الناس عليك فاشكر من بالستر منحك، ولا تشكر من بالمدح مدحك. قبل ما يختم السبعة بيديك حاجة تخويف خطير يخافوا منه أهل المحبة: إن الله لا يحب كل مختال فخور. هذين وجهين الكبر. الاختيال هو إن أنا أتخيل ما ليس فيا فأتعالى على الخلق. الاختيال هو تحقير الغير وظن الخير في النفس، أنا أشوف إن مفيش حد هنا أحسن مني. عند العتبة السبعة دي بدأت دايرة إحباط الأعمال. كم من حسنة ممن أبغضت لا أجر لها، وكم من سيئة ممن أحببت لا وزر لها.
فاجعل سيئاتي سيئات من أحببت ولا تجعل حسناتي حسنات من أبغضت، فإن الإساءة لا تضر مع الحب. عندي إن الله لا يحب، لابد تخلي بالك وقلبك لو أنت محب هيرتجف. ربنا ما يحبش الصفتين دول يا ابني. واقصد في مشيك امشي ورا النبي، سر على خطاه ولا تتخطاه. فالمريد على التحقيق من سار في حلة من شمائل سيده من غير أن يتوهم أبدا أنه سيده. أنت خليفة لكن مش الملك. لما قال إني جاعل في الأرض خليفة منحك ملكية مجازية مش حقيقية، فخد بالك أنت مجاز مش حقيقة. متى تكون حقيقة؟ لو فضلت مجاز لحد ما نتقابل. أول ما تعمل حقيقي نقلعك هدوم المجاز ونسيبك عريان بقى تطلع أي كلام. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم كان يمشي إزاي يا أولاد؟ كان إذا مشى كأنه ينحدر من صبب، يعني ينزل جريه كده. واقصد في مشيك ان نمشي ورا النبي اتباع وليس ابتداع، ما نألفش ما نبدلش، زي ما قالوا الاولين ووصلوا. علينا ان نسير على المناهج من غير تحريف ولا تبديل. واغضض، ليه ما قالش واخفض؟ لو كان واخفض من صوتك كانت استوجب السكوت، انما دائما يستخدم غض الصوت زي غض البصر. الغض هو ان يعطى الفعل على قدر المباح، على قدر الحاجة. إذا قال غضوا أبصارهم يبقى يعني معناه يغمي عينه؟ لا، يشوف بقدر المسير. طب والصوت يتكلم بقدر الحاجة. عرفت تغضض من صوتك يعني إيه؟ واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات. تحدث القرآن عن الأستاذ والتلميذ والأب الولي وهو بيربي ولي في طور اتنين منهمش أنبياء بس علموا الأنبياء. سيدنا الخضر عليه السلام علم موسى وكان له ناصحا أمينا، وسيدنا لقمان علم من؟ علم سليمان. وكان له قصة عجيبة في تدرج المريد حتى يصبح شيخا، وتدرج هذا الشيخ حتى يصبح قاضيا، وتدرج هذا القاضي حتى يعلم نبيا. ازاي المريد يصبر على نفسه ويجاهد في الطريق ده لحد ما يبقى ولي. سيدنا لقمان ده كان ولي، بيشتغل ايه؟ عبد عند رجل. الراجل ولقمان ده كان قيل انه تاجر، مره قالوا نجار، مره قالوا انه كان راعي غنم، مره قالوا كان خياط، واختلفوا في الحكايه دي، بس كان بيشتغل. ما هتجيلكش الحكمه وانت مشغول بالبطاله، بياكل من عمل ايده. وبعدين راح لسيده مره نادى عليه قال له تعالى يا ولد يا عبد. قال له نعم. قال له اذهب اذبح لي شاة واتني باطيب ما فيها. حاضر. راح ذبح الشاة، راح جاب له ايه؟ اللسان والقلب. قال له ايه ده؟ قال له اطيب ما فيها. الانسان اذا حفظ لسانه وحفظ قلبه طاب الباقي. مره ثانيه قال له هات لي اسوأ ما فيها، جاب له اللسان والقلب. فقال ايه هو انت قلت لي دول احسن حاجه، جايبهم تاني ليه؟ قال له ما هم برضه لو ما طابوش مع الله، لو ما انسجموش مع الصدق، اضمن لي ما بين فكيك وما بين فخذيك اضمن لك الجنه. مفتاح القلب جيبك، سفير القلب جيبك. عايز صلاح قلبك صلح جيبك. اوعى المال الحرام، اوعى القرش الحرام، اشتغل وكل من ايدك. ومن رام اجر البر منا ولم يرى فعال مريد ضيع الورد بالعد. وما دمت تتخذ الطريق وسيله لتجمع مال الناس ابشر بالصد. مش هتاخد حاجه، خدت اللي خدته واتحرمت من اقدس ما في هذه الطريقه. فالراجل يكافئه ازاي على الحكمه البالغه دي؟ فقال انت حر. فتحرر من ذلك وظل يعمل حكيما حتى بلغ انه التقى بسيدنا داود عليه السلام. اشتغل عند سيدنا داود، اشتغل شيخ. بيقول ايه بقى؟ شوفوا الادب. كان يفتي الناس فلما لقى داود امسك عن الكلام، حتى ان سيدنا داود عليه السلام كان ربنا علمه صنعه لبوس يعمل الدروع. فهو قاعد بيعمل الدرع والخادم بتاعه اللي هو سيدنا لقمان قاعد، وملاحظوا سيدنا داود انه ما بيتكلمش. فلما خلصوا كده سمعه سيدنا